المفاجأة هي أكثر شخص داز مسجات يا جماعة معاي الحين على الهوا. نقول ألو. ألو عبد الله، شلونك؟ هلا والله، شخبارك؟ والله الحمد لله بخير. عبد الله، شنو شعورك وانت راح تاخذ لامبرجيني لمدة اسبوع؟ والله مستانس. مستانس وايد صح؟ ايه. تدري ان اجارها اسبوع قيمة الاجار 2100 دينار؟ ما تلقى انت داز مسجات بش كثر؟ والله ما ادري، وايد والله. وايد صح؟ انت داز 1633 message. انت تستاهل. الف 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 مبروك عليك ايجار سيارة مقدم من الموتر لتاجير السيارات لامبرجيني لمدة اسبوع. مبروك. شنو هذا؟ ليش ما ابيني طار اليوم؟ ها ها ها. انت الفايز مع شوجي، انت الفايز مع شوجي، فايز مع شوجي، فايز مع شوجي. على فكرة انا من fans مايكل جاكسون. على فكرة انا من fans مايكل جاكسون. على فكرة انا من fans مايكل جاكسون. على فكرة أنا من fans مايكل جاكسون. وايد وايد من fans مايكل جاكسون جد. يعني أحب أسوي ال moonwalk وعندي حركات وايد، يعني ما يصير. تعطوني شي أغاني ما يصير. عيدكم مبارك.